شو رأيكن بهيك صينية برك تركية محشية بالجبنة؟ تزينوا فيها سفرة فطوركن. طريقة سهلة وحشوة أجبان بتاخد العقل، وشوفولي مطة الجبنة لوين بدها توصل. يلا تعالوا نعملها. للجبنة أنا استعملت جبنة بلدية مع موزاريلا وحطيت لهم بقدونس وحركتهم كتير منيح، ممكن تحطوا أي نوع جبنة بدكن إياه. بصحن غميق بدي بيضة، كاسة حليب، وربع كاسة زيت نباتي، حطيت لهم ملح وفلفل وشوية خل وقلبتهم مع بعض. باخد لفة جلاش جاهزة بطلعها من الفريزر قبل ساعة من الشغل، بفتحها وبين كل ورقتين بدهن كمية من الخليط اللي جهزناه، بعدين بحط الجبنة وبلفها على شكل رول وبحطها بصينية الفرن. يعني كل لفة عبارة عن ورقتين. وبعد ما صفهم بشربهم بباقي الخليط اللي ضل عندي وبزين بحبة البركة، بقطعهم وبخبزهم بالفرن. شو أحكي لكم عن الريحة ولا عن الشكل ولا عن الطعم؟ عن جد هاي الوصفة لازم تجربوها، ولا تنسوا اللايك.